السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أسعد الله مساءكم وصباحكم بكل خير. اليوم عندنا شرح جديد، طريقة إضافة نغمة رنين إلى جهازك الآيفون بدون jailbreak. فقط تحتاج تطبيق ال iTools على جهازك الكمبيوتر وفد شي كل شيء، يعني كل شيء انتهى، انه صارت عندك نغمة رنين. بهالفيديو راح تتعلم شلون تضيف نغمة رنين الى جهازك الايفون بدون jailbreak بكل سهولة. تدخل على تطبيق ال iTools، تربط جهازك الايفون بالكمبيوتر وراح يفتح عندك تفتح تطبيق ال iTools، وبعدها تدخل على هذا الخيار، تدخل هنا تضغط على هذا. هنا يقول لك اذا عندك نغمة رنين بجهازك، هنا يقول لك اذا عندك نغمة رنين بجهاز الكمبيوتر تدخل عليه. انا عندي بالكمبيوتر. هنا تدخل على نغماتك انت اللي عندك. انا عندي لازم تكون MP3 مو فيديو، MP3. تدخل على هاي، اضيف هاي النغمة. هنا أنا عندك خيارات القص، شوف الخيارات مال القص، تحكم بشكل كامل. شوف خيارات القص بشكل كامل تحكم. ودع. نمض عيني وقت النوم، صدق ما شفت غيرك، ودع الليل كوايا صار نشوف يدام. بعد ما قصيتها تضغط على هذا الخيار save، تضغط على هذا الخيار راح يبدي يحفظ لك النغمة بجهازك. راح اشوفك شلون راح تنضاف بكل سهولة. هسه انحفظت النغمة بجهازنا. ادخل على جهازي حتى اشوفك اثبات، يعني اثبت لك انه تروح على اصوات نغمة الرنين. نغم. انضافت بصورة طبيعية، ماكو اي مشكلة. هسه كملنا من الاضافة. طريقة حذف النغمة، اذا ما ردت هاي النغمة تريد تحذفها من جهازك عفوا جهازك الايفون، تروح على music، وهنا تروح على هاي الخيارات تطلع عندك اسفل، تضغط هنا، تضغط عليه هذا تحدده، وبعدها delete، وبعدها راحت النغمة. خل اثبت لك شلون راح ندخل على جهازنا الايفون واثبت لك انه الطريقة صح انه مو صح، صح انه مو صح. خل اثبت لك انه، خل اشوفك الاصوات، نغمة الرنين راحت النغمة، انحذفت بكل سهولة، ماكو اي مشكلة، صارت عندك نغمة وطريقة حذفها بكل سهولة. اتمنى ان الشرح نال اعجابكم، لا تنسى ان تضغط like وزر الاشتراك بالقناة ليصلك كل ما هو جديد في مدونتنا التقنية. اشوفكم على خير ومع الف الف سلامة.